صباح الخير عليكم. ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير وتكونوا بصحه جيده يا رب. وميم طون نقول لكم صحه قهوتكم قهوه الصباح. كما راكم تشوفوا اليوم صبحت على قهوه كحله. قلت باش نفطر مليح ونكون نشطه على خاطر نوض شويه بكري. كانت عندي خدمه. اليوم ديسيدي نقي جهة العصافير تاعي. كنت نقيها مي بصح شغل من فوق الفوق كما يقولوا. اليوم قلت والله غير ندير تنظيف العميق من هذاك لو كوتي تاع العصافير تاعي، وميم طون برد لهم الحاله ونقي لهم مع هاد السخانه مساكن. يعني حتى هما يحسوا بها ماشي غير كي حيوانات نهملوهم. المهم انا خليكم مع لقطات التحفيزيه، وان شاء الله الفيديو تاع اليوم ينال اعجابكم. وقبل ما نبدا الفيديو نقول لكم دعموا قناتي باش يعني يلحقكم الجديد تاع فيديوهات واحده اخرى ان شاء الله، ونتلاقاو من بعد. بما انه اليوم خصصت العصافير تاعي باش نقي لهم بلاصتهم، جيت نصور لكم هاد اللقطه. كان الزوج تاعي نقي هاد الفرخ الصغيور، فرخ تاع المقنين كما راكم تشوفوا هنايا، باسكو عينو تعمشت، عين وحده تعمشت له ما ولاش يفتحها مليح. مي من بعد ما دارلو هاد الماء والملح الحمد لله ولا فتحها. وكما راكم تشوفوا هنايا راهو زاهي بالماء، باسكو تعرف الزواوش في السخانه يحبوا الماء. هنا حبيباتي كما راكم تشوفوا قلنا بسم الله وبديت على بركه الله. خدمتي بديت البالكون كل الحاجات اللي كانت فيه اللي تترمى نرميها واللي تتغسل ما نغسلها. ومن بعد كنجي الافان الارضيه هي نقليها الاخرانيه باش نسيقها مليح. انا هنايا اختياتي نخليكم مع هاد اللقطات التحفيزيه وما نطولش عليكم الهضره، ونتلاقاو من بعد ان شاء الله. الحاجه الاولى اللي بديت نغسلها لي فولي، نحيتهم غسلتهم شللتهم يقطروا، ودوكاتيك ندور اللي قعدوا لي هنايا ونخليكم مع هاد اللقطات. واخيرا كملت نظفت البالكون تاعي. كما شفتوا ليك لي فولي انا حطيتهم باش الزوج تاعي اللي حيبلاصيهم. نقيت كلش كما راك تشوفوا، مام عزكم الله لو بالي الفخوطه يعني نقيت بهم، عاود غسلتهم ثاني خليتهم يقطروا. واللي كان مستفى كلش كما كتشوفوا لي باراسول. وهذيك الصندوقه دايرتها لي زوتي تاع الزوج تاعي واللي نشر فيه بيان سور. كيما غسلت لي طابي لازم يتغسلوا. وهنايا كما كتشوفوا كلشي راهو نقي، وكما يقول لك مزيان نقى لو كان يبقى. وبهاد اللقطات انا نتمنى الفيديو تاع اليوم كان عجبكم وحفزكم ولو بالقليل. وان شاء الله مازالت سلسله التنظيف في الفيديوهات الاخرى ان شاء الله حنشاركها معكم. ما بقى لي غير نقول لكم بقاو على خير في امان الله.